بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم مستمعينا الكرام لدى شركة وصلة لخدمة الإعدادات المتكاملة. سنتطرق في هذا الدرس لطريقة ضبط إعدادات الإيميل مع برنامج مايكروسوفت أوتلوك، البرنامج الأكثر استعمالا الذي يتصفح الإيميل عبر العالم. ولهذا الغرض سنقوم باستعمال بعض البيانات. قمنا نحن بالتجربة فقط، سنستعمل إيميل وصلة@وصلة.net. هذا هو الإيميل الذي سنقوم باستعماله للتجربة في هذا الشرح التوضيحي. سيقوم بشرح الإعدادات عبر مرحلتين، المرحلة الأولى والمرحلة الثانية، وسنحتاج في كل مرحلة بعض المعلومات. سنبدأ بعملية الشرح. برنامج الأوتلوك لمن لا يتوفر عليه هو برنامج يأتي تلقائيا مع باقة مايكروسوفت أوفيس، يمكنكم إضافته تلقائيا واستعماله لتصفح الإيميل. نضغط على برنامج مايكروسوفت أوفيس أوتلوك بعدها نضغط على فايل أو فيشير، ثم اد أكاونت أجوتي أن كونت. هنا نقوم باختيار الإعدادات اليدوية من هنا، نضغط على نيكست. انترنت ايميل نضغط على نيكست، وفي الأخير تفتح لنا هذه النافذة. هنا يتوجب علينا وضع في الخانة الأولى اسم صاحب الإيميل، بالنسبة لنا مثلا نضع وصلة. الخانة الثانية نضع فيها الإيميل، هو الإيميل الصحيح مع مراعاة عدم نسخ المساحة على الجوانب. نضغط على لصق كنترول في أو لصق. نوع الإيميل نختار بوب 3. بالنسبة للإنكامين ميل سيرفر هو الإيميل الخاص بنا أو الإيميل الخاص بكم. هذه إعدادات الإيميل الخاص بنا. بالنسبة لهذه الإعدادات توجد كذلك على حسب الإيميل الخاص بكم، وسنقوم بشرح من أين سنقوم بجلب هذه البيانات، من هذه المعلومات من أين سنأتي بها. نقوم بالنسخ ونعود إلى الأوتلوك ونقوم بلصق. كذلك اليوزر نيم هو الإيميل، نقوم بإعادة النسخ ولصق الإيميل هنا. إذن الاسم، الإيميل مرة أولى وثانية، الميل. هنا نراعي المساحة، هناك مساحة لم نراها، إذن المرجو التأكد من الإعدادات كاملة. في الأخير نضع الرقم السري الخاص بالإيميل، المرجو التأكد من الإيميل وعدم التسرع في كتابته. هنا نقوم بإزالة الضغط على تيست ونضغط على نيكست. تمت إضافة الإيميل بنجاح. الآن قمنا بإعداد المرحلة الأولى. نمر الآن إلى المرحلة الثانية. في المرحلة الثانية سنعود إلى فايل Account Settings، وسنجد الإيميل الذي قمنا بإضافته مع باقي الإيميلات التي نستعملونها. نقوم بالضغط على Change أو Modify. هنا نتوجه إلى More Settings، نختار الباب الثاني Outgoing Server، نختار My Outgoing Server SMTP، نقوم باختيارها. نتوجه إلى Advanced، وهنا نقوم بتأكيد الاتصال المشفر المحمي مع السيرفر SSL. تلقائيا البورت يتغير إلى 995. هنا يتوجب علينا كذلك تغييرها يدويا إلى 465. وفي الأخير نختار SSL من الإعدادات من هنا ونضغط على OK. لتجربة الإعدادات هل تشتغل بشكل جيد أم لا، نضغط على Test Account Settings. هنا سيطلب من السيرفر الموافقة على السيرتيفيكيت، نضغط على Yes. تمت المرحلة الأولى بنجاح. تمت المرحلة الثانية بنجاح. OK. نضغط على Next للمرة الأخيرة. تم إضافة الإعداد بنجاح. تمت المرحلة الثانية بنجاح. Close Finished وكذا. إذا تم ضبط الإعدادات وضبط إعدادات الإيميل بنجاح دون ما أي مشكل. للتأكد من التوصل بالرسائل
نتوجه إلى send and receive أو هنا send and receive، وسنشاهد هل تم التوصل بعض الإيميلات أم لا. نعم، تم التوصل بإيميل، تأكيدي بأنه تمت إضافة الإيميل بنجاح. هذه الرسالة تأكيدية على ذلك. لتجربة سنقوم بإرسال رسالة إلى إيميلنا. هذا الإيميل وصلة .net test send. ثم وضع الرسالة هنا بالأوتبوكس. سنقوم بالتأكيد وتحديث لكي يتم إرسال رسالة واستقبال الرسائل الجديدة. هنا ظهرت الرسالة الجديدة هنا Outbox send and receive. سنفتحها test message. وصلتنا رسالة منا، قمنا بإرسال رسالة إلينا، وهنا تم التواصل بالرسالة دون ما أي مشكل. الآن تم ضبط إعدادات الإرسال والاستقبال بشكل جيد. سنتوجه الآن إلى طريقة أخذ المعلومات التي نستعملها هنا، السيرفر والSMTP4. بالنسبة للسيرفر، إذا كان اسم دومينيكم مثال، إذا كان اسم دومينيكم هو وصلة.org كمثال، السيرفر هو mail.وصلة.org، يعني يتم وضع ميل واسم الدومين. أي هنا بالسيرفر يمكننا أن نضع هنا ميل واسم الدومين بشكل عام. كيفما كان إيميلكم فهذا هو الإيميل الأكثر استعمالا لدى السيبارات، وغالبا لن يكون هناك أي تغيير لدى أي شركة أخرى. mail.domain أو اسم النطاق. الإيميل يتم إنشاؤه عن طريق السيبارن. الرقم السري يتم أخذه عن طريق السيبارن. والSMTP port هو هذا الإيميل البورت مشفر تقريبا عند جميع الإيميلات. إذا نتمنى أن يكون الشرح وافي وأن لا تكون هناك مشاكل مستقبلية في استعمال الإيميل مع برنامج الأوتلوك. نتمنى أن يكون الشرح وافيا شافيا. تحيات الفريق التقني لشركة وصلة المغربية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.